شفتوا هذا كي سميتو؟ هذا خزامه؟ لا، ماشي الخزامه، بحال الخزامه ولكن ماشي الخزامه. شوفوا، تمتعوا تمتعوا مع ويناتكم، تمتعوا. شوف اختي، شوفي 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 شحال زوين. شوف اخوتي، تمتعوا عويناتكم. واو، شوفوا شوفوا هذه اللي زوينه، هذه كنهديها لكم من القلب ديالي، كنهدي لكم هاد الورود البيضاء. شفتوا؟ زوين هادشي، زوين زوين زوين. مرة مرة خرج اختي وتمتعوا عويناتكم، حتى عويناتكم متعوهم يشوفوا هادشي زوين، هادشي زوين. غنوري لكم، شفتوا؟ كاين من هنا لهيها. ها هو الشجر ديال الزيتون، شوفوا تبارك الله وصلى على النبي ما شاء الله. والله الا ها هو ولد الزيتون يا اختي. صافي حنا صافي كلشي عندنا، كلشي عندنا. الا غلاو الطيارة خليهم يغليوها يزيدوها في رصانهم. الزيتون عندنا، عندنا الشريحة، عندنا اختي العنب، عندنا كلشي تبارك الله. ها كل هذا اشجار الزيتون اختي، كلها هو شجرة العنب. هذه ديال العنب اختي، ها هي العنب. شوف اختي، شوفي شوفي كلشي. او يا تبارك الله. نشوف حتى هذا، ها هما. ها يا اختي شوفي قداش تبارك الله. شوف شوفي اختي بحال اللي راني في شي الفيرما. ها هو هذا كله الزيتون. شوفوا هذا عاود، هذا كاين في المغرب، حتى هنا كاين. صافي اختي كلشي عندنا، غير خليهم يغليو علينا الطيارة نجلسوا هنا نتكاو. ها هو ها عندنا اختي، عندنا غارنا كلشي. هاكا غير الزيتون، غير كلشي، غير ناخذها كلشي دا. ايوا معنوية. هذا هاقا الفراز، هاقا الفراز. الفراز ايتا معناتها ولا وني فراس عاود شكل نغني. هاقا باقوق، هاقا تفاح، هاقا تفاح قاثرو، هاقا باقوق، هاقا تفاح، التفاح اي معنوية يتقى ولا دوا تفاح، تفاح الاشكال انواع. يخزر يخزر الخيرات مولانا تبارك الله وصلى على النبي. هذا الزوغات صغير شجرة البرقوق بشحال تكذا. ها هي النينوت خزر الثمن، راه جات كمل غاون الفيديو هاد خزر الثمن. هاكا عاود الفواكه، هاكا ها خزر، هاكا واش شحال يشنا، هاكا ولا دوا وقيلات صغير شتم هاد الزريم. هاكا العنب، هاكا العنب، هاكا وامس مقرنا سوا والسن، هاكا وا كلشي غارنا. ها هاكا غارنا ولا تساسنو، هاكا غارنا خساسنو، هاكا كيفي، هاكا كيفي، هاكا والفاكهه يا اسم نسيو الدراية. المهم غارنا هاكا الكرمة ني غاون غارنا كلشي غارنا المغربي يحضر ذا. هاكا ها ها مغرب، ها مغرب، ها مغرب، ها هاكا تيرو مبروك خامات تاينو مبروك خم تيرو بيشتنواها كتخزرها غتكونترو تيرو شنو هاكا الترجيع نما ترويشتن تيلي الترجيعات يا هاكا تسيرو ثناين هاكا صريب هادو التوام. ها هو هذا دار بحال فندق اخزر عاود شحال يشنا. اولا لا. جيت نوري لكم، اختاروا معايا المطبخ، من هو المطبخ اللي زوين، خليوها لي في التعاليق باش ناخذو. المهم هذا هو المطبخ الاول الرقم 1، ها هو كاين هذا هكا، وكاين هذا فيه هكا زوين، وفيه هاد السباله هكا مزيانه ساهله، وفيه هاد المجوره هكذا. المهم اختاروا معايا المطبخ الفيلا اللي شريت هنا في هولندا، لان صافي دابا ما شاء الله تبارك الله وصلى على النبي اللهم بارك وزيد في ذلك. دابا كان كيتجمع ليا هذاك المدخول ديال اليوتيوب، هو هذا فيها النبيره هنايا ثلاجه، وملي تجمع ليا داك المبلغ. قلت من الاحسن نديرو في حاجة زوينه، نديرو نشري دويره، دويره هي دار وهي فيلا صغيره. المهم كاين هذه، هذا هو الاول. كاين هذا عاود هذا هكا تكون، هذا راه يكون هذا ال potager هكا. هذا راه ماشي كوزينه كامله، ها الكوزينة الزوجه. الكوزينة الثانية الرقم 2 راه كيكون هذا في هذا اللون الرمادي، كتكون هذه اللي كتدي هذاك الشيء هذا كنبان لكم هنا. هلا هذه كدي داك الناس دايرين لها هذا، كتحطي هكا فيه الطباصل وداك الشيء وزيد وزيد. كاين فيها ال micro وفيها الفران، ها هو الفران، ها هو ال micro. هنا كاين اختي النبيره، ثلاجه. وهذا اشنو هذا؟ اويكا ربي ربي مشيت نهرسها. هذه اختي الثلاجة ولا المجمد؟ المهم هذا المجمد، ما ديوش عليا. المهم هذه هي المطبخ الثاني. المطبخ الثالث هذا، شوفوا قداش، شوفوا عاود كيكون فيها اختي هاد الخزانة هكذا هكذا، كتكون هاد الخزانة هكا الفوق، كيكونوا فيهم هادو كيتجروا هكا. هادشي اختي pratique ولا كيقولوا داكشي ديال كعارفه high class مع la glace. هذا هو high class مع la glace. وهذا اختي الفران، ديري فيه الخبز، ديري فيه الكعك الوجدي، ديري فيه الكعك البركاني. المهم كان هاد السباله هكذا. غنوري لكم عاود هذا، نوري لكم هذا. شوفوا عاود هذا، شفتوا هذا؟ هذا راه فيه هذا ثانية في كيديروا المجوره داكشي د المعالق وداكشي. شوف هذه فيه هكا، شفتوا هذا المطبخ حتى هو. المهم اختاروا معايا وردوا عليا الخبر. شوفوا جيت وجبتكم معايا هنايا، كتقدري اي حاجة ديال الجرده كتلقايها هنا. شو هاد ال décoration اللي داروا هنايا لهذا، علقوا فيه هادو، شفتوا شحال مزيونين. كاين هاد هنايا الاشكال والانواع اللي بغيتي. شوفي الاشجار، شوفي الورود. هذا كاين ديال الدار لداخل وكاين ديال برا ديال الجرده. شفتوا شحال زوين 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 زوين. شوفوا لي هذاك الديكور عاود كي داروا له تما غزال. تمتعوا مزيان الطاقة ديالكم. هذا ملي تشوفوا هذا الفيديو تشوفوا هذا الخضوره وهذه الطبيعة حقيقية، هذا الشيء كله طبيعي كله حقيقة. هذا شوفوا اختي، شوفي شوفي، متعي راسك اللي ما شرا يتنزه. تمتعوا شوفوا، ديروا كاس القهوة وشعلوا هذا الفيديو، ولا ديروا اتاي باللويزه ولا البابوش وتفرجوا في هذا الفيديو زوين زوين. شوف اختي، شوفي كون جبت الميكروفون ما جبتوش، كنتكلم غير بشوية بحال اني نسرق. شوفوا هذا شحال زوين، شفتوا؟ شوفوا هذا الشيء كلشي زوين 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 زوين. او يا انا نخرجوا برا وغادي نوري لكم عاود. شوفوا شفتوا، غنوري لكم عاود حتى داك اللي كاين برا. اوه استنى، ايوا ها هو حنا جبنا بعدا الزليش. عرفتوا شحال ثقيل، انا ندفع هو يدفع، ثقيل هاد الزليش. جبنا الزليش. الكوزينة خليتكم تختاروا معايا. المهم الكوزينة اللي غادي تعجبكم اكيد غادي ندير بالراي ديالكم. وديك الساعة ناخذ هذيك اللي يكونوا قالوا فيها بزاف، هذه اللي خصك تاخدي. المهم ديروا معايا الدعاء، ما تنساونيش بالدعاء ديالكم. راني حست هذا الظهر ديالي راه تشق لي هنايا، راه عرفتوا هاد الزليج ثقيل خصو العضلات. والمهم.